السؤال ده عجبني جدًا واضطريت إن أنا أحطه عشان أجاوب عليه وأقول رأيي. ففي حد سأل بيقول: هل الAusbildung أفضل من اللجوء والهجرة والّا لأ؟ طبعًا السؤال ده غريب يمكن تسمعوه. ناس كتير تقريبًا قبل السنة دي، قبل 2026 ناس كتير جات في خلال السنين اللي فاتت، والنهارده في 2026 بتترحّل. ليه؟ لإن هم كانوا أو على السوشيال ميديا قالوا لهم معلومات كانت غلط عن موضوع اللجوء، لإن سياسات الدول بتمشي بطرق ما بتطلعش للعامة أو ما بتظهرش للعامة، فأنت لازم تبقى محلل الدول دي وعارف كل دولة بتشتغل بسياسة إيه. فألمانيا أخدت ناس كتير وقبلت لجوء ما فيش مشكلة، ولكن النهارده بدأت تقول أنا عايزة أشوف الناس اللي شغالة وبتدفع ضرايب وقاعدة في البلد وما بتعملش مشاكل وما بتعملش مخالفات كبيرة، دول هاسيبهم قاعدين في البلد، لكن الناس التانية أنا مش عايزاهم. فخلاص سواء هو واخد أصلًا طلب لجوء واتقبل أو لأ، هيعرفوا يرحّلوه بأي طريقةٍ كانت. فعشان كده ألمانيا النهارده داخلة في موضوع الAusbildung بقوة، النهارده عمّالة تعمل تعاقدات مع دول كتيرة عشان تجيب من عندهم طلاب Ausbildung. واللي أنت ما تعرفوش إن شركة الIHK غرفة الصناعة والتجارة هنا في ألمانيا عندها 55 شركة فرعية على مستوى العالم في دول منها الدول العربية بتاعتنا، عشان تستثمر بالملايين والمليارات في الدول دي في التعليم التكنولوجي، اللي هو التعليم الفني التكنولوجي، عشان لمّا الدفعة تتخرّج يجيبوا منّهم ناس لألمانيا. ودي طبعًا معلومة يمكن أنت أول مرّة تعرفها. فالAusbildung هو يضمن لك إنّك تعيش في دولة مستقر، عندك مهنة كويسة، عندك دخل كويس، وما حدّش له عندك حاجة يقول لك أرحّلك، أصل أنت قاعد هنا بشكل غير قانوني. الحاجات دي كلّها مش هتبقى آمنة ليك لو أنت دخلت أي دولة بطريقة مختلفة. يمكن الأول كانت بتمشي، لكن دلوقتي ما عادتش بتمشي في أي دولة. وأظن أنتم شايفين السياسات الدولية دلوقتي أو السياسات العالمية بتتغيّر.